ما تقبلتش موت ابني، فقررت ارجعه الدنيا تاني ولو هيكلفني الامر حياتي. تعال احكي لكم الحكايه من الاول. انا امنيه، اتعرفت على محمد جوزي من وانا في الجامعه، كان زميلي وقتها بس كان اكبر مني بسنه. عجبني في محمد انه شاب محترم وملتزم جدا، وانا كمان كنت بنت هاديه وجميله. قضينا سنين الجامعه سوا واتفقنا على الجواز بعد ما اتخرج انا وهو يكون خلص الجيش بتاعه. المهم انا ومحمد ماديا كويسين جدا، ومن اسر الحمد لله ما عندهاش مشكله في الفلوس، عشان كده اتجوزنا على طول بعد ما محمد طلع من الجيش. وهنا تبدا القصه بتاعتي. انا زي معظم البنات بتطلع لموضوع الخلفه بعد الجواز على طول، ونفسها في طفل يسليها وتسمع منه كلمه يا ماما. على النقيض محمد الموضوع ما كانش شاغل باله خالص، وكان دايما يصبرني ويقول لي ان احنا لسه متجوزين ولسه صغيرين، خلينا نعيش حياتنا الاول وبعدين نبقى نفكر في موضوع الخلفه ده. لكن انا كنت رافضه خالص، وكان بالي دايما مشغول بالموضوع ده. عدى علينا سنه من جوازنا وما كنتش لسه خلفت، لكن صبري كان خلص في السنه دي. بدات الف على الدكاتره وكانوا كلهم الحمد لله بيطمنونا ان مفيش مشاكل من الطرفين، وان الموضوع بس مساله وقت. لكن خوفي اني ما اخلفش كان بيزيد يوم بعد يوم، لدرجه اني كنت بسيب محمد وبنام في اوضه الاطفال اللي في شقتنا. لما محمد اخد باله من اكتئابي اللي بيزيد يوم بعد يوم، اقترح عليا ان احنا نعمل عمليه حقن مجهري، رغم عدم اقتناعه بالموضوع، بس هو عمل كده عشان يرضيني. وفعلا تمت العمليه على خير ونجحت الحمد لله، وحملت باجمل ولد في الدنيا وسميته نور، علشان هو فعلا نور، هو النور اللي نور حياتي وخرجني من الضلمه والكآبه اللي كنت عايشه فيها. اتعلقت بابني جدا، حبيته اكتر من اي حاجه في الدنيا. مرت علينا 5 سنين بدون اي مشاكل، لغايه ما تم نور 5 سنين. وجه اليوم اللي دمر وشقلب حياتي من فوق لتحت. في يوم محمد كان في شغله كالعاده، وانا بحضر الغدا ونور كان نايم. اكتشفت ان الملح خلصان. كلمت بواب العماره علشان يجيب لي ملح، لكن ما كانش موجود هو كمان. الظاهر حد من العماره بعته عشان يجيب حاجه. المهم قررت اخطف رجلي وانزل اجيب الملح. البقال في الشارع اللي ورانا. لبست بسرعه وبصيت على نور كان رايح في النوم. كنت قلقانه انه يصحى وانا تحت، عمري ما سبته لحظه واحده، ويا ريتني ما سبته اليوم ده. المهم لبست ونزلت. نص ساعه بس، اتاخرت عليه نص ساعه. النص ساعه دي كلفتني عمري كله. لما وصلت الشارع لقيت تجمع كبير واقف قدام العماره بتاعتي. قلبي انقبض بطريقه عمري ما هنساها، ورجلي تقلت وقربت بهدوء ووقفت قدام تجمع الناس. كلهم بصولي ووسعوا ببطء. ببص لقيت نور ابني واقع على الأرض، ومن كتر الدم اللي نازل منه ما استوعبتش في الأول إنه ابني. ما جريتش عليه، ده مش ابني نايم فوق. لغاية ما واحدة من الجيران جت وحضنتني وقالت لي شد حيلك يا بنتي، شد حيلك، ربنا يعوض عليكي. زقتها ورحت لابني وحضنته. هو نور يا عمري اتفجع لما صحي وعرف إنه لوحده في الشقة. جري على البلكونة يدور عليا، ولما طلع على الكرسي اللي فيها وقع. نزلت الصويت وابني في حضني، وبعد كده أغمى عليا وما حسيتش بالدنيا. أنا محمد زوج أمنية. من ساعة اللي حصل وأمنية اتغيرت 180 درجة، ما بقتش هي، على الرغم من كلامي ليها إن ده امتحان من ربنا، وربنا بكرة يعوضنا بدستة أطفال. بس لا حياة لمن تنادي. دايما بتنام كتير، سرحان طول الوقت. بتنام دايما في أوضة نور وعلى سريره حتى بعد الحادثة ب4 شهور، وكل ده مديها عذرها، وبقول أكيد متأثرة بوفاة ابننا. لغاية ما جت في مرة وقالت لي إنها عاوزة تنزل الجامع تسمع لدروس الدين وتغير جو مع زمايلها في المسجد. بس من وقتها وبدأت تحصل حاجات غريبة جدا. جت مريم صاحبتي في يوم وشكل صعب عليها جدا، فاقترحت عليا وقالت لي إن خالها يعرف في علوم الأرواح والتواصل مع الموتى وكده. قلت لها إزاي يعني ممكن يرجع لي ابني؟ قالت لي تعالي بس نروح له زيارة ونشوف هيقول إيه. قلت لها طيب هقول لمحمد إيه؟ قالت لي قولي له إنك هتروحي تحضري مجالس الذكر والدروس في الجامع عشان تهدي أعصابك. واتفقنا على كده. وفعلا رحت لخال مريم أنا وهي. اسمه الحاج مصطفى، عايش في مكان بعيد عن السكان في بيت قديم من دور واحد. خبطت وكنت خايفة الصراحة، لأن المكان يقبض القلب كده من قبل حتى ما ادخله. فتح الحاج مصطفى وكان راجل شكله غريب، لابس جلابية بيضة وعمة. فتح وبصلي وبعدين بص لمريم ورجع بصلي تاني وقال لي ازيك يا أمنية. بصيت لمريم باستغراب ازاي عرف اسمي، بس قلت يمكن تكون قالت له قبل ما نروح له. المهم دخلنا. البيت كان أغرب من صاحبه، مولع نور أصفر على أحمر ضعيف، والمكان كان مليان بالكتب القديمة وبعض التماثيل والجماجم البشرية، وفي دخان طفيف وريحة غريبة أكن ريحة كمكمة كده. وفي نص البيت قاعدة زي القعدة العربي، وفي نصها حطب ومولع فيه نار خفيفة، وهو قاعد قدامها وأمرنا بالجلوس جنبه. اتكلم في وسط الصمت وقال محدش يقدر يصحي الموتى يا أمنية، بس أنا ممكن أساعدك إنك تشوفي نور تاني، بس ده مش هيحصل غير لما تنفذي شوية حاجات، ودي مش طلباتي، دي طلبات الأسياد. أول ما سمعت إن ممكن أشوف نور تاني قلت له أعمل أي حاجة،
بس أشوف ابني تاني. قال لي لو بدأتي في اللي هقولهولك مش هيبقى فيه رجعة، وإلا حياتك هتبقى جحيم. قلت له أمين، مش هرجع. رش على النار اللي قدامنا حاجة تشبه الملح، ما كنتش عارفة إيه هي. النار هاجت، فاتفجعت أنا ومريم، بس هو ما تأثرش. جاب كتاب من الكتب اللي جنبه وفتح الكتاب. الكتاب كان فاضي، كان ورقه أبيض أنا متأكدة. المهم فتحه وحطه قدامنا، وبدأ يقول كلام غريب بالنسبة لي ومش مفهوم. وبعد شوية سمعت صوت خبطة. اتفجعت أنا ومريم لدرجة إننا ارتعشنا، فبصلنا الحاج مصطفى بصة غريبة وبرق، كناية عن إننا نهدى وما نطلعش أي صوت، فسكتنا. وفجأة بدأ يتكتب على الكتاب كلام باللون الأحمر كأنه حبر من دم. بصيت ودققت في الكتاب، لقيته بيكتب اسم نور ابني، نور محمد جلال. وفي الصفحة المقابلة لقيت اسمي أنا اللي بينكتب. الأسماء بتظهر لوحدها على الكتاب بدون تدخل الحاج مصطفى، كأن في حد موجود بيكتب، بس الحد ده غير مرئي. كنت ميتة من الرعب، بس كنت واخدة قرار إني هكمل مهما حصل. وبعد كده أسماءنا اختفت، وابتدى يتكتب كلام تاني بخط أصغر ما كنتش شايفاه قوي، بس الحاج مصطفى كان مركز فيه جدا. وبعد ما الصفحة اتملت اختفى الكلام تاني، ورجع الكتاب أبيض زي ما كان. وسمعت تاني صوت الخبطة اللي سمعتها في الأول، ومعاها النار هديت. وبدأ الحاج مصطفى يبصلي وقال الخادم اللي هيجيب لك ابنك حضر وأملى علينا شروطه، جاهزة تنفذيها يا أمنية؟ قلت له جاهزة. قال لي أول حاجة بما إن هيبقى في عهد بينك وبينهم، العهد ده لازم يبقى بالدم، والدم ده لازم يبقى دمك. قلت له إزاي يعني؟ قال لي هاتي إيدك. اديتها له، فجاب دبوس وشك صوابعي، وفتح الكتاب تاني وبصم على الكتاب بدمي. وأول ما ده حصل حسيت بشعور غريب جوه جسمي، كأن في حد دخل جوايا. وبعد كده اترسم دايرة غريبة من الدم جواها أشكال هندسية ورموز وأرقام، وفي ظهر الورقة دي اتكتب كلام. فلقيت الحاج مصطفى بيقطعها وبيديها لي، وقال لي ده العهد اللي بينك وبينهم. أول ما هتروحي البيت هترسمي الرسمة دي في أوضة نور، وهتقولي العزيمة اللي في ظهر الورقة دي 7 مرات قدام الرسمة. قلت له أمين. روحت البيت وأنا كل لهفة وحماس إن أعمل اللي عمو مصطفى قال لي عليه عشان أشوف ابني. بس محمد، هعمل إيه في محمد؟ دخلت البيت ولقيته قاعد مستنيني عشان نتعشى سوا. قعدت معاه، أكلت أي حاجة عشان بعد كده يقوم ينام وأنا أشوف شغلي. وفعلا استنيت بفارغ الصبر لما نام، وانا دخلت اوضه نور وبدات ارسم الرسمه اللي في الورقه، وقلبتها وبدات اقرا العزيمه اللي فيها مره واتنين وتلاته. وكل مره اقرب للنهايه جسمي يتقل واحس كأن في حد معايا في الاوضه. وفي اخر مره كنت سامعه صوت بيكررها معايا. تجاهلت كل الخوف اللي جوايا وصممت ان اكملها للاخر. ومع اخر حرف النور قطع. مش النور بس، انا فقدت الاحساس بالسمع كمان. هدوء شديد جدا، وفي وسط الصمت سمعت صوت بيقول أنا الآن خادمك المطيع ناقل الأموات، بماذا تأمرين؟ الصوت كان طالع من جوايا أكنه كان جوايا. قلت له عاوزة نور، عاوزة أشوف ابني، عاوزة ابني. وفجأة سمعت صوت ماما ماما، أنا هنا، أنا نور. ده صوت نور، صوت نور ابني. أول ما سمعته فقدت أعصابي وبدأت أصرخ باسمه، نور نور أنت فين يا ابني؟ وفجأة لقيت إيد على كتفي، بس قبل ما التفت كان مغمى عليا. فتحت لقيت محمد في وشي. قال لي مالك انت كويسة؟ قمت بسرعة وبصيت على الرسمة، ما لقيتهاش على الأرض الحمد لله. ما فكرتش ازاي اختفت قد ما حمدت ربنا انها ما كانتش موجودة عشان محمد ما يشكش فيا. رجعت وبصيت له وقلت له تمام. قال لي ايه اللي حصل؟ قلت له كنت نايمة كالعادة وحلمت بنور بس، وتخيلته معايا، معلش صحيتك. قال لي ولا يهمك، بس انت شكلك تعبان، تعالي نامي معايا النهاردة. قلت له لا لا لا، انا هكمل نوم على طول ما تقلقش. خفت احسن يصر ان انام معاه، بس الحمد لله عرفت اقنعه ومشي راح اوضته. وانا اتاكدت انه نام وبدات الف حواليا وانادي نور ابني تاني. وفي لحظه الدنيا ضلمت تاني والهدوء عم، وسمعت صوت بيقول لي خلاص مش هينفع تشوفيه. قلت له في فجعه ليه؟ انا عملت كل المطلوب. قال لي لسه، عشان ابنك يتجسد قدامك لازم تنفذي 3 خطوات، وانت نفذتي واحده بس، فاضل 2. قلت له طيب وبعد كده هشوفه؟ قال لي قلت له تمام، ايه الخطوه التانيه؟ قال لي هتكتبي على مراية الحمام اسم ابنك، وهتطفي النور، وهتولعي شمعة صغيرة، وهتنادي على اسم النور 3 مرات قدام المراية، وبعد كده هتنامي نوم عميق في الحمام لمدة 3 أيام. خفت شوية وقلت له الحمام؟ أنا بخاف من خيالي. رد وقال لي كل حاجة ليها تمن. قلت له ماشي. قال لي هتكتبي على مراية الحمام اسم ابنك بدمك، وهتطفي النور وهتولعي شمعة صغيرة، وهتنادي عليه 3 مرات قدام مراية الحمام، وبعد كده هتنامي نوم عميق في الحمام لمدة 3 أيام. فكرت في الأول في محمد، هعملها ازاي دي في وجوده في البيت، وافرض دخل عليا الحمام بالليل وشافني. بس أنا ما عنديش حل تاني، لازم هعمل أي حاجة علشان أشوف ابني مرة تانية، وبما إن محمد هو العائق الوحيد في الخطوة دي يبقى لازم أشوف معاه حل.
فكرت كتير وفي الآخر قررت إن أحط له منوم قبل النوم عشان ما يصحاش بالليل، وفعلا عملت كده واتأكدت إنه نام خالص، ودخلت الحمام وطفيت النور وولعت الشمعة وجرحت إيدي عشان أكتب اسم نور على المراية زي ما الناقل قال لي. وبعد ما كتبت اسم نور بدأت أنادي على ابني، رغم إن كنت ملهوفة إن أشوفه، بس هنا خفت شوية، وخصوصا إن كل مرة كنت أنادي فيها كنت أسمع صوت همس ورايا وصوت ضحك. هنام إزاي بس يا ربي؟ وبعد ما خلصت دخلت في البانيو وحاولت أنام، ما كنتش عارفة أغمض حتى من كتر الخوف، بس فجأة فتحت عيني ولقيت نور النهار طلع. إزاي نمت والوقت عدى بالسرعة دي إزاي؟ مش عارفة. المهم الحمد لله أول ليلة عدت. طلعت على طول لمحمد لقيته لسه نايم الحمد لله. عملت كده بالظبط في الليلة التانية وعدت برضو على خير. كده يبقى فاضل الليلة الأخيرة. كنت اعتدت على الأمر وقلبي جمد شوية عن الأول، بس الليلة التالتة كانت الليلة الأرعب بالنسبة لي. هحكي لكم إيه اللي حصل فيها. زي كل يوم كتبت اسم نور بالدم على المراية وولعت الشمعة. المرة دي الشمعة ما كانتش مستقرة زي الليلتين اللي فاتوا، بس ما اهتمتش لغاية ما فجأة طفت الشمعة، فعيني جت عليها لمدة ثواني ولقيتها ولعت تاني، ورجعت أبص على المراية لقيت ابني نور ونطق وقال لي ماما. على الرغم من ان اللحظة دي اللي كنت مستنياها، بس اتفجعت لدرجة اني وقعت على ظهري واتخبط دماغي في البانيو وما حسيتش بنفسي بعد كده. دخل عليا محمد الصبح كان لسه مغمى عليا، اتفجع من شكلي وفوقني وبدأ بقى أسئلة، ايه اللي حصل؟ ايه الشمعة دي؟ فهميني ايه اللي بيحصل؟ ايه اللي انت بتعمليه؟ وكلام من ده. سكت وكان ردي عليه انا تعبانة يا محمد، كنت داخلة الحمام بالليل والنور كان قاطع فولعت الشمعة واتزحلقت وانا طالعة وحصل اللي حصل، سيبني بقى عشان انا تعبانة اروح انام دلوقتي. وفعلا دخل عليه الكلام وقومني ووداني الأوضة وعدى الموقف على خير الحمد لله. كده يبقى فاضل تالت مهمة عشان أعرف أشوف ابني. استنيت لما محمد راح الشغل وناديت على الناقل اللي جوايا، قلت له إيه المهمة التالتة؟ أنا عاوزة أشوف ابني بقى، هفضل أشوفه كده في المرايات؟ أنا عاوزة أحضنه وألمسه. رد عليا وقال لي أنت تميتي مهمتين من التلاتة، لو محتاجة تشوف ابنك ممكن تنادي عليه في مراية الحمام وهيظهر لك، لكن مش وقت كتير. لكن لو عايزة ابنك يتجسد قدامك وتقدري تشوفيه وتلعبي معاه يبقى فاضل المهمة الأخيرة وهي طلب الاستحضار، ودي أصعب مهمة من المهمات التلاتة. قلت له إيه طلب الاستحضار ده وهعمله إزاي؟ أنا هعمل أي حاجة عشان خاطر أشوف ابني. قال لي تمام، مطلوب منك 3 حاجات. أول حاجة دم ل3 أشخاص مختلفين، وتاني حاجة إنك هتضحي ب3 أرواح. قطعته وقلت له أرواح؟ أرواح إزاي؟ يعني أقتل؟ أنت عاوزني أقتل؟ مش شرط يكونوا من البشر، ممكن يكونوا من الحيوانات. وأما تالت حاجة فهتجيبي 3 جماجم بشرية ل3 أشخاص مختلفين برضو، ولما هتجيب الحاجات دي أنا هقولك تعملي بيهم إيه. بعد ما خلص حسيت إن الزمن اتوقف بيا، هتصرف بس في الحاجات إزاي دي يا ربي؟ خلينا نبدأ بحاجة حاجة. بالنسبة للدم هروح أي مستشفى أو أي بنك دم أجيب 3 أكياس من هناك، سهلة إن شاء الله. وبالنسبة للحيوانات ممكن أجيب 3 أرانب. أي نعم أنا عمري ما قتلت نملة، بس أنا قررت من الأول إن هكمل للآخر. كده يبقى فاضل الجماجم، أجيبها منين دي بس يا ربي؟ المهم توكلت على الله وبدأت الرحلة الأخيرة ورحت على المستشفى عشان أجيب الدم. دخلت بنك الدم وكل نظرات تايهة مش عارفة أكلم مين وأبدأ إزاي، وفجأة سمعت صوت من ورايا لحد بيقول عاوزة حاجة يا مدام؟ اتنطرت أكني لمسني عفريت، مما أثار شك الراجل فيا أكتر. بصلي من فوق لتحت وبعدين نطقت وقلت له أنت مين وبتشتغل إيه هنا؟ قال لي أنا السكرتير هنا. قلت له خد دي، وطلعت 200 جنيه وحطيتها في إيده وقلت له تعالى لي بره المستشفى ولما تيجي ليك 200 جنيه كمان. طبعا عيني لمعت، وانا ازاي عملت كده مش مهم، بس هو ده اللي حصل. طلعت اجري من المكان واستنيت الراجل في مكان ما فيهوش ناس كتير بره المستشفى، وفعلا جه بعد وقت مش طويل. قال لي انت مين وعاوزه ايه؟ قلت له اتصرف لي في 3 أكياس دم ويكونوا من فصائل مختلفه، لازم يكونوا ل3 أشخاص مختلفين. رد عليا بسرعه وقال لي ليه؟ قلت له انت مالك، هتعمل اللي قلت لك عليه وتاخد باقي المبلغ ولا اشوف حد غيرك؟ قال لي لا امين. قلت له اجيلك امتى؟ قال لي بعد يومين كده. قلت له هي نص ساعة وتكون اتصرفت في أكياس الدم، ماشي ولا لأ؟ قال لي خلاص ماشي. رحت جبت الأرانب لغاية ما هو اتصرف في الأكياس وخدتهم الاتنين ومشيت. كده يبقى فاضل الجماجم، آخر خطوة لكن أصعب خطوة. استنيت يومين لغاية ما خدت القرار إن أروح المقابر. كنت بصراحة بفكر أتراجع، وخصوصا إني كنت بشوف نور في مراية الحمام وأتكلم معاه زي ما الناقل قال لي، بس أنا كنت طمعانة في أكتر من كده. وفي اليوم التالت قررت إن خلاص هروح. المهم اديت لمحمد المنوم كالعادة وطلعت الساعة 12 بالليل المقابر. كنت رايحة ومش عارفة أنا هتصرف إزاي ولا إيه اللي هيتم، بس قلت أروح وأشوف لما أوصل هناك هعمل إيه. المهم ركبت التاكسي وخليته ينزلني عند أقرب مكان للمقابر عشان ما يشكش فيا هو كمان ويبلغ عني ولا حاجة، وكملت مشي. كل ما أتقدم للمقابر وأبعد عن المدينة السكون يعم والرعب في قلبي يزيد، لغاية ما وصلت هناك. المكان كان مرعب جدا بالليل. حسيت أول ما وصلت إن جسمي كله أشعر ورجلي تقلت. فضلت ماشية بين الأموات وفجأة
لقيت حد مسكني من دراعي. صرخت والتفت بسرعة، لقيته محمد جوزي. كنت شاكك إن في حاجة غلط، بتخرج من غير ما تقولي، بتنام لوحدها، بتقضي ساعات في الحمام. الوضع فعلا زاد عن حده، واللي شككني أكتر في الفترة الأخيرة الأصوات والخيالات اللي كانت بتظهر في الشقة، وعصير الفراولة اللي كانت بتسقولي كل يوم قبل ما أنام وبيخليني زي القتيل لتاني يوم، مع إني نومي خفيف وبصحى كل ما بتقلب. واليوم اللي كانت ناوية تروح فيه المقابر ما شربتش العصير، نقلته في كوباية تانية كنت بخبيها تحت الكرسي اللي كنت قاعد عليه. وفعلا ما غلبنيش النوم زي كل يوم، بس عملت إني نمت عشان أشوفها هتروح فين وهتعمل إيه. محمد، أنت إيه اللي جابك هنا؟ رد وقال لي: أنا برضو. أنت إيه اللي جابك هنا؟ يلا نروح ولينا بيت نتكلم فيه، بلاش نقلق الأموات اللي هنا. ولا بيت إيه؟ أنت تروحي لأهلك دلوقتي وهم يشوفوا حل معاكي ويشوفوا أنت بتهببي إيه من ورايا. وشدني فعلا وركبنا العربية، وطول السكة وأنا بترجاه إن أنا أروح على البيت، أنا لازم أروح على البيت، وهو مصمم إن هو يوديني لأهلي. وفعلا رحنا، وأول ما وصلنا حكى لأهلي كل حاجة، وفجأة لقيتهم كلهم بيبصولي ومنتظرين إن أكدبه. بس أنا قلت لهم إنه صح، أنا فعلا رحت للدجال عشان يساعدني إن أرجع ابني تاني. أنا قلت كده من هنا، ولقيت كف على وشي من أبويا من هنا: أنت اتجننتي، ده كفر، أنت إزاي تفكري في كده؟ أنت عاوزة تخسري دنيتك وآخرتك، حرام عليكي يا بنتي. صرخت فيهم كلهم وقلت لهم هكمل اللي بدأته، هرجع ابني تاني، فاهمين؟ وجريت على محمد وقلت له: أرجوك أنا لازم أرجع الشقة، أنا لازم أكمل الطقوس في أوضة نور. زقني وقال لي: انسي الشقة دي خلاص، وانسيني كمان معاها، ورقتك هتوصلك، وكفاية يا بنت الناس لغاية هنا. ومشي وسابني. بعد طبعا ما سمعت اللي يكفيني من أبويا وأمي، دخلت أوضتي، وعلى طول أول حاجة فكرت فيها الناقل. ناديت عليه، قلت له: هنعمل إيه دلوقتي؟ هنكمل إزاي؟ قال لي: ما تخافيش، أسبوع بالكتير وهيرجع وهيرجع لك الشقة كمان. وفي خلال الأسبوع ده كنت الحمد لله اتصرفت في ال3 جماجم عن طريق بواب عمارة أهلي. اديته 5000 جنيه وقلت له يتصرف فيهم، لأن واحدة عزيزة عليا في كلية الطب ومحتاجاهم عشان الامتحانات قربت، ودخلت عليه وما سألتوش هو جابهم منين. المهم فعلا في آخر الأسبوع زي ما الناقل قال لي، لقيت باب شقة أهلي بيخبط. محمد جه فعلا، فتحت له والفرحة على وشي، وهو واقف على الباب طلع مفاتيح الشقة واداها لي، وهو بيقول لي: منك لله، خربت بيتنا وما صبرتيش على امتحان ربنا. ونصيحة مني أخيرة يا أمنية، انتي مصدقة وهم، اللي انتي بتسعي له ده مش ابننا، ده جني متصور في صورة نور، لكن هو مش نور، وياريت تستوعبي ده بدري يكون أفضل. انتي طالق، خدي الشقة اهي واشبعي بيها، أنا خلاص عمري ما هسكنها تاني. كان أسوأ أسبوع في حياتي، شفت فيه كمية رعب عمري ما شفتها في حياتي. كنت دايما بسمع صوت طفل خارج من أوضة نور، شوية بيضحك وشوية بيعيط، ولما كنت بدخل ما كنتش بلاقي حد، ده غير الكوابيس اللي كنت بشوف فيها ابني وفجأة يقرب مني ويتحول لوحش مخيف، كان بيكتفني ويقول لي: أنا عاوز ماما، رجع لي ماما. ده غير إن طول الوقت كنت حاسس إني مش لوحدي، حاسس بنفس لحد قاعد معايا بس أنا مش شايفه. يلا ربنا يعوض عليا. أول ما محمد اداني مفاتيح الشقة، خدت ال3 جماجم وخبيتهم كويس، وطلعت أجري على هناك رغم اعتراض أمي إن أسيب البيت. والحمد لله بابا ما كانش موجود وقتها. دخلت الشقة، وأول ما دخلت رحت أطمن على الأرانب، كنت حطهم في البلكونة، لقيتهم عايشين الحمد لله، أكيد محمد كان بيحط لهم أكل. جمعت العدة اللي الناقل قال لي عليها واستعديت وناديت عليه، قلت له: أنا جاهزة، أعمل إيه دلوقتي؟ قال لي: هترسمي دايرة كبيرة في أوضة نور بالدم بتاع ال3 أشخاص، وهتطفي كل الأنوار، وهتولعي ال4 شمعات على حواف الدايرة، وهتذبحي ال3 أرواح في نص الدايرة، وهتقولي التعويذة اللي هقولها لك ورايا. بدأت أرسم الدايرة بأكياس الدم اللي جبتها، وولعت الشمع وحطيته على حوافها زي ما قال لي، وجبت السكينة وبدأت أذبح أرنب ورا أرنب من غير أي شفقة ولا رحمة. مش عارفة إزاي عملت كده، بس هو ده اللي حصل. لغاية هنا وكانت الأوضاع مستقرة، لغاية ما بدأ الناقل ينطق بالتعويذة وردد وراه، وبدأت أصوات الهوا تعلى، وخبط الشبابيك هيكسر الحيطة، والشمع على وشك إنه ينطفي. كنت حاسة بكل حاجة حواليا في الأوضة بتلف بسرعة كبيرة جدا، بس كنت مكملة معاه. وفجأة الشمع انطفى والهدوء عم، وفي وسط الضلمة اللي أنا كنت فيها بدأ يظهر نقطة ضوء من بعيد قوي، أبعد من حدود الأوضة اللي أنا كنت فيها، وكانت بتقرب عليا واحدة واحدة ببطء. نور، ده نور ابني. ماما، أنا نور، أنا نور يا ماما، وحشتيني قوي. نور، أنت كويس يا عمري؟ أنت اللي وحشتني أكتر. كده تسيب ماما لوحدها طول الفترة دي يا حبيبي؟ كنت بموت كل يوم وأنت مش معايا. أنا كويس قوي وما تخافيش عليا، بس أنا ما أقدرش أقعد معاكي هنا كتير. إيه، هتسيبني تاني؟ لا، أنا مش هقدر أعيش دقيقة واحدة من غيرك بعد كده. خلاص، إيه رأيك تيجي معايا أنت يا ماما؟ موافقة، موافقة يا حبيبي، هاجي معاك في أي حتة، يلا بينا. اتصل بيا بواب العمارة وقال لي إن أمنية رمت نفسها من البلكونة
وللأسف توفت. عدى 2 سنين على الحادثة دي، لا عرفت أبيع الشقة ولا حتى أجرها. كل ما حد يسكن فيها يشتكي من حاجات غريبة بتحصل، فقررت إن أنا أقفلها واستعوض ربنا فيها. ولغاية هنا تكون انتهت القصة. أتمنى تكون عجبتكم، ونتقابل في قصة جديدة مع إسراء زهران.